السلام عليكم. اليوم بغينا نشرحو لكم كيفاش نجيريو البنات ديال confirmation ديالنا، سواء بنات ولا دراري، ماشي مشكل. المهم les membres de l'équipe ديالك، كتجي هنايا كتشوف عندك هنا la liste ديالهم، كتجي ajouter un membre، تقدر تعطيه تصويره، كتختار une boutique يخدم لك فيها السيد هذا. هنا كتقدر مثلا دير agent ديال ال confirmation، ولا الا عندك بزاف ديال البنات confirmation عندك responsable، كتقدر تاسيني ليه هنايا la responsabilité. هنا كنجيو كنديرو مثلا امينه، هنا غنديرو امينه مثلا واحد الايميل اللي هو ديالها باش تقدر تدخل ال plateforme. هنا كنديرو ليها مثلا ال mot de passe ديالها، هادو les coordonnées كنكريوهم ليها باش انها هي تقدر تاكسيدي la plateforme ودير وتكونفيرمي les commandes ديال هاد la boutique هادي. نجي هنا كنديرو taux ديال ال commission، شحال غنخلصوها مثلا par commande livrée، كنديرو مثلا 10 دراهم. تقدر دير معاها pourcentage، تقدر دير معاها prix fixe. هنا كتشوف les permissions اللي غتعطي لهاد السيدة هادي ولا هاد السيدة هادي ديال l'équipe. غنعطي par exemple les colis normal. انا ملي كنكوشي les colis كيطلعوا ليا شنو الحوايج اللي غنعطيه في les colis، واش يشوف les colis، واش يموديفيهم، يسيبريمي les colis، ولا يشوف كاع les colis ديال هاد ال business هذا ديالي، ولا نخليه مثلا يشوف غير اللي كيكريي هو، كنخليه هاديك كنكوشيهاش. donc كنجي مثلا كنجي كنشوف، غنشوف نوريه les produits، غنوريه les bons de livraison، وغنعطيه les réclamations، les demandes de ramassage. donc كنعطيه هاد المسائل هادو صافي وكنكريي. هنا mot de passe صغير، نحاولو نديرو واحد mot de passe اللي هو كبير. نجيو هنا نديرو عاوتاني mot de passe اللي هو كبير، نكرييو. donc صافي دابا هاد السيدة هادي تكريا عندنا ال compte ديالها، كتقدر دابا هي تدخل تشوف les colis اللي هي كتسيزيهم وهي كتكلف بهم. كيف ما قلت لكم في الحلقة ديال Google Sheet، كنقدروا نجيو فاش كنبغيو نكريو واحد Google Sheet مثلا par exemple هذا، غنبغي نبينو مثلا غير لهاد السيدة هادي، غادي نجي هاد ال sheet هذا غندير ليه هكا، غنختار غير هادي هي اللي غادي تشوف هاد Google Sheet هذا، هي اللي غتخدم به. donc هادي الحوايج اللي هما ساهلين ما فيهم حتى شي مشكل وصافي. donc هادشي اللي كاين. بالنسبة باش نشوفوا الخدمة ديال هاد السيدة هادي واش خدامه معنا مزيان ولا ما خداماش معنا مزيان، باردكس فكرنا مزيان وجبنا لكم هاد الحل هذا. كتجي كتشوف ال profil ديالو، كتشوف هنايا شنو هما الحوايج اللي دار، شنو اللي ما عندوش وكلشي. تبغي ديزاكتيفي les comptes ديالك كديزاكتيفي، ولكن اهم حاجة في هادشي هي كتجي كتشوف les statistiques ديال كل membre، كل اكسيون كدير هاد البنت هادي راه كتحسب عليها في ال plateforme ديالنا، وكنشوفو يعني واش كتكونفيرمي لك بصح ولا لا. donc انت كتقدر تاخد واحد l'idée على اللي كتكونفيرمي واللي ما كتكونفيرميش. كتجي كتشوف هنايا les détails ديالها كاملين، تجي تشوف ال profil ديالها هنايا في les statistiques، كتلقاها دايرة zéro action مثلا في 24 heures، ولا كتكون دايرة مثلا في اخر 7 ايام. كتشوف ال performance ديالها inactive ما خداماش. donc حيت يلاه كرينا هاد ال compte هذا، ملي كتكون السيدة مثلا خدامه مزيان وكلشي، كيطلعوا لك les statistiques ديالها وكيطلعوا لك مثلا ال performance ديالهم كل وحده، شحال ديال les actions، شحال كتربح ديال الفلوس، la moyenne ديال la journée، واش كدير ال suivi ولا ما كديروش.